الله. تحية لكم. اجي تشوفوا معايا الثلج ديال الشهر 8 ديال غشت من اقليم ازيلال ديال عز الصيف والحراره، طيح الثلج. زومي زومي على الثلج، على داك الجبل اللي طاح فيه الثلج هاد العشية هادي. يا اما طاح هاد العشية هادي ولا ان بقى فيه وتزاد عليه. المهم راه كاين الثلج هنا من ايت بولي اقليم ازيلال. الا تتشوف راه الثلج ما طيح. وتتشوفوا معايا اللوحة البانوراميه الرائعة ديال الواد وديال هذا. انا تعمدت ما نديرش الميكرو، باش تسمعوا الحفيف ديال الاشجار، تسمعوا هذا الصوت هذا ديال الاشجار هذا. بغيت نقول لكم داكشي علاش ما درتش الميكرو. ولاول مرة في حياتي انني نشوف الثلج في شهر غشت، في شهر 8 هنا في يعني باقي هنا في الجبل. وتحية لكم من ايت بولي اقليم ازيلال، اقليم ايت بلال دائما يحييكم وينقل لكم كل ما هو جديد بالصوت والصورة حصريا من قلب جبل الاطلس الكبير الاوسط. تحية لكم. هانتوما كتشوفوا معنا الثلج ديال الشهر 8، الثلج ديال غشت هنا في ايت بولي اقليم ازيلال. ها انت تتشوف.